نمشي نشوف شنو غندير. انا بعدا انا غنترشح للبرلمان بحسب ولا بلا حسب، باش ما بغاو. باش ما بغاو، حيت هما ما بغاونيش تما. شنو كيقول لهم؟ هو كيقول لهم انا شكون غنجي هما؟ بلبل عليا. هو واش سمع واحد القضيه، واش امين العام ديال الحزب ديالك خايف منك تجي البرلمان تبلبل عليه؟ شنو؟ كيقولها؟ كيقولها. لما دابا. قالها؟ قالوها الناس ديالنا. اش كيقول لهم؟ كيقول لهم هذا غيجي غيبقى يبرزطنا، غيبقى يبرزطنا، غيبقى يبرزطنا. واش انا غنبرزطك انت؟ انا انت عندك يكون شي بالحزب ديالي وغنبرزطك، شنو غيقولوا المعارضة ولا الناس اللي عندهم بالحزب الاخر؟ يكونوا مع شي مخلوطين بيناتكم. تيكذبوا. لا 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 لا. صحيح هادشي قالها؟ صحيح. قال لي الا جا البرلمان غيبلبل علينا. غيبلبل علينا وغيبرزطنا. ايوا شنو؟ اسمح لي، اللي غيقول الامين العام هكا، شنو غتفكر هادشي؟ mais ماشي مشكل كما قلت لك. فين غتمشي الا اختاريتي شي حزب دابا؟ فين الوجه؟ انا دابا في الاخر غنبقى غنمشي لا منتمي، واللي صبت شي حزب في المستوى غنمشي معاه. PPS؟ PPS لا عمرها دار، mais ما عندي عنده واحد السمعة في مازال المعارضة كلها شاده PPS، داكشي علاش ما نقدش ناخذ بيه. mais PPS لا والو تا هما لا لا. اتحاد ما صح؟ فدائيه اليسار؟ هتكون ما نقدرش نشوف كي غندير لهم. ما حزب الاشتراكي الموحد كاين تما والفدرالي؟ لا ما كاينش، هادشي كامل ما كاينش. PJD، العدالة والتنميه؟ PJD كاينه كاينه كاينه، ولا ماشي انا PJD ما خايباش، PJD انا ما عنديش مشكل انا. ما عيطلكش شي واحد في PJD ولا عيطتي شي واحد؟ نقدو نديرو شي حاجة في ال PJD، علاش لا؟ بالحق دابا هما تقدر عطاو تلتحق في PJD؟ علاش؟ حتى عندهم لا سؤال. عندهم المبادئ قيم. بحالي انا، ما فهمتي، راه ماشي شي واحد ال PJD ما خايباش، ال PJD عندها les principes ديالها واقفة مع الناس ديالها. حركة راه حركة كيعطيك التزكية وكيقول لك عم بحرك. PJD الا كنتي معاه يوقف معاك. يوقف معاك ويموت معاك. الحركة يعطيك التزكية ويقول لك سير بحالك. يقول لك سير خدم، دير داكشي ولا كان شي حاجة. عرفتي انا ما بغيتش نخرج في شي حاجة ماشي هي، ما بغيتش لكن بزاف ما يتقال. Mais اجي نقول لك سي اوزين اللي بغيت نبقى كيقول لي لا عندك المتابعات، قول له دوزتي واحد 24 ساعة ديال الجيرو في كازا، علاش؟ قول له علاش؟ تعتقل. Bien sûr تعتقل عمرها. لا علاش؟ لا واش لا عندك لا دليل؟ Bien sûr عندنا الدليل، هكذا هو يجاوبنا، هو يقول لي علاش، هو يقول كيهضر على الاخلاق وكيهضر على المعقول وكيقول لنا راني كندير، يجاوبني على هاد الحوايج. عندي شوف خليني. علاش تعتقل؟ دابا اعتقل على قضية اخلاقية وما غنجبدهاش مزيان، بالحق هو يجاوبنا عليها.